يا مساء الفل. تعالوا النهاردة هنعمل أكلة جميلة جدا، ما بتاخدش وقت، خفيفة على المعدة وطعمها حلو. أنا جبت قطع من الأوراق المخلية، قطعتها قطع صغيرة، نزلت عليها بالتوابل، ملح وفلفل، بابريكا مدخنة، وكمان حوالي رشة صغيرة كده من الجنزبيل بيدي طعم حلو جدا للتتبيلة، وكمان معلقة كبيرة من توابل الفراخ، وحوالي من زيت الزيتون، وكمان حوالي معلقتين لتلاتة من عصير البصل او مية البصل، وحوالي فصين توم متقطعين. هنقلبهم وهنسيبهم في التلاجة لمدة نص ساعة علشان التتبيلة او الفراخ تشرب من التتبيلة. انا جبت حوالي بصلتين قطعتهم جوليان، نزلت عليهم بفلفل الوان، وكمان قطع البطاطس. بطاطس لازم تكون مكعبة علشان يبقى شكلها حلو، وفي نفس الوقت اللي ياخد قطعة الفراخ ياخدها مع قطعة صغيرة كده من البطاطس. ممكن ننزل بحوالي نص معلقة من الروزماري، وبعد قطع الدجاج، وهندخلها الفرن على درجة حرارة 180. هتاخد من نص ساعة لساعة الا ربع. الوقت نعمل الرز بالشعرية. الرز بالشعرية بياخد شعرية اكتر من الرز، يعني حوالي كوباية ونص من الشعرية بتاخد حوالي كوباية من الرز، لان الرز بشعرية معروف ان الشعرية بتبقى اكتر من الرز. بعد كده هنحمر الشعرية وهننزل عليها بالرز وهنشوحهم كويس جدا، ويفضل الرز يكون ناشف. وبعد كده هننزل عليه بمعلقه الملح وكمان الميه، وهنسيبهم يستووا. وبعد كده طلع الجمال ده بجد، الرز طلع مفلفل، والبطاطس مع القطع الدجاج طلع طعمها حكايه. اشوفكم على خير في وصفه تانية، مع السلامه.